دابا هاد السي غالي مرة مرة تيبدا يقول شي حوايج ما مقبولينش وما خصهمش يتقالوا في المغرب، ولكن هذه المرة تجاوز الحدود بكل صراحة، تجاوز حتى الحدود كنظن ديال الحزب ديالو وديال الهيئة ديالو، لان الهيئة ديالو مادام داخله، لانه كاين كنتكلم على الحدود السياسية. السياسة ما يمكنلكش تجي وتتاخذ وتبدا تتصرح بتصريحات ديال الناس اللي كيعاديوا الوطن ديالك وباغيين بحال اللي شادين عليه الحدود الشرقية ومانعينه من التواصل مع الشعب الجزائري الشقيق والعزيز. وتنقول لكم ونعاود لكم، بحال اللي المغاربة ملي تيجي عندهم الجزائري كيف ما كان كيفرحوا به وتيكرموه وتيتهلاو فيه، والدليل على ذلك ان الجزائريين واحد العدد منهم باقيين كيجيو للمغرب يدوزوا العطلة ديالهم، وكان واحد الوقت تيجيو masse حتى ولا التخويف. راه واحد الوقت كانوا معمرين لوطيلات ديال مراكش حتى ولا التخويف. اما ملي كانت الحدود مفتوحة ما نهضروش، يعني انتعشت وجده وجاو الناس والى اخره. كان كيقول لهم بوتفليقه الله يرحمه مسكين، كيقول لهم الى حلينا الحدود انتم غتستافدوا اكثر منا. واش هذا كلام؟ انتم غتستافدوا، حنا غنستافدوا، كل واحد كيستافد في الشكل، حنا خوت. ماشي كتقول لخوك انت غادي الا جبتك لعندي غتاكل اكثر من داكشي اللي غناكل انا الا جيت لعندك. خوك هذاك الا كلا هو بزاف راه هو يقدر يوقف معاك في حاجة اخرى، يقدر يقري لك الدراري، يقدر، وكيف ما كان الحال هو خوك، عندك معاه الاجر وعندك معاه يعني الفائده، على الاقل ما عمره غيتخلى عليك، غيبقى دائما في الجنب ديالك باش تبقى عايش بوحدك، خصوصا في هذا الزمان. حنا باقيين كنهضروا. انا شفت البارح واحد الشاب كيتكلم بالفرنسيه، اكثر بالفرنسيه، تيتكلم حتى بالعربيه، هو جزائري، وتيقول الجزائريين قولوا دابا راه مع الاسف الشديد يروجون لخطاب اذا ما تعقلوش غادي يمشيو للحرب لا قدر الله. في هذا الوقت انت كتخرج تقول تقرير المصير بعد ان يعني هذا الموضوع انتهى سياسيا. ما تنقولش انتهى لان فرنسا اعترفت بنا ولان امريكا اعترفت بنا ولان اسبانيا والى اخره، لا، تنقول انتهى لانه انتهى سياسيا، مادام حتى الامم المتحدة ما بقاش هذا الشيء هذا موضوع. دابا اللي مطروح هو الاخراج ديال الملف، ياك السي الخلفي؟ الاخراج ديال الملف من اللجنة الرابعه. واخا ماشي تسمعني قلت هذا الكلام سحابك انا ضابط الامور، راه شوية هذا الشيء عندي يعني على قد الحال، بحال اللي كتقول لنا حنا حتى حنا كنقولوا. فلهذا خص هذا السي غالي، انا تنظن الله اعلم يتراجع. ما تراجعش، انا كنظن الشعب المغربي كله ما غيبقاش يسمع له. انا الراي ديالي بحال هذا يقاطع، والناس اللي كيجيبوه يتكلم ما يعاودوش يجيبوه، لانه هذا ضد شيء فيه اجماع وطني.